أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على شفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد مادن الجد والكرم عليه بارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا مكي يا مدني يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.